الناعسة والنوم والسهات في الغنى السوداني. ارتبطت العيون الناعسة والنوم والسهات في أجمل أغنيات الغنى السوداني وتحديدا القديم منها أو ما يسمى بغناء الحقيبة. مثلا يقول وهي مرتبطة بالغزل العفيف اللطيف الخفيف. مثلا يقول أحد الشعراء الناعسات عيون نور جبين هلا ما بين تبر صافي وأخضران اللون. شوف شوف وصف العيون الناعسة. وفي أغنية وجه القمر سافر، في هذه الأغنية يستعطف فيها الشاعر حبيبته بأحد المقاطع عن العيون الناعسة في قوله وحياد طرفك الناعس. هنا هو يحلف بالطرف الناعس، وحياد حجمك الداير، وحياد خدك المضل وثغرك الناير، بلغات تسمح ولو كان في المنام زاير. وفي رائعة ود اللمين يقول العيون النور كان بجهرة غير جمال كان مين السهرة يا بدور القلعة وجوهرة.